شلونك دعبول؟ صار لي هواية ما شايفك. مو البارحة كنا نلعب بوبجي بالليل، شو بسرعة نسيت؟ اي ذكرتني، عوفك من هاي السالفة، قل لي ايش صار بينك وبين جداحة؟ بعدك تشتغل يمه؟ شو يسوي جبار؟ تشوف ماكو شغل، تشوف انت بعد. المهم الوضع زين يعني. ايش بيك تضحك؟ ضحكني وياك. تخيل مرات شو اسوي؟ ما منتبه جداعة، اخليه ملح بالجاي مالته وخليه يقوم يقمز. لا بربك خطية، اكيد ابو الجاي تبهذل هسه. ابو الجاي جداعة قرف، يجيب الجاي معلب بطل مي ويصبه glass معفن من زمن جدي. زين تسوي العاد. ما تعرف شنو اخبار في الفول؟ والله علمي من علمك، اخر ما شفته من طلعنا يوم فالح ابو العنبر، ومن يوم لحد هسه بس الله يعلم ما راح. يبين وين يروح قابل. المهم انت طلبت جاي؟ منو؟ اني؟ هالمرة عليك حب، اخر مرة خسرتوني 5 شايات وانا اصلا بوقتها ما شربت. لا تحمى، 7 شايات وما شربت؟ منو اني شربت من قابل؟ لا قابل اني. المهم انت وصي هسه، المرة الجاية علي. قف والله قف. المهم نفس نفس، وينك؟ تعال هنا شوية. منو؟ دعبول جبار شطينو. لا سلامتك، جايين للقهوة مالتك نتفرج على الشارع الحلو بس. يعني قابل شري بس اريد افهم، جايين جاي مثل اول من القعدة. لا يعني لا جاي ولا رقي. تقصد ولا بطيخ؟ لا دقق وراي سمو كافي شقة، لو تدفعون عليكم لو تفضلوا تواكلوا منا. اوقف اوقف، لا علينا شنو؟ انا ما علي شي. ولا اني. سمو عن دفتركم مليان افتهمتوا؟ لعل هسه عليكم جبار 10 شايات وانت تعبول اضرب بال18 شاي. على بختك من العالم، هسه طينا وبعدين ندفع لك. لا يعني ادفع اول، يلا جيب. ولك اسمع منفس، ذاك يوم شفتك بال600 بال9 بالليل، شو تسوي هناك والله؟ قول لنا. ما افتهمت شنو قصدك؟ اني كنت هيج افتر هناك بس. ولك علينا منفس، تعرف اني شفتك من هناك طالع ويا احكي قدام العالم؟ اسمع لا تفهمني غلط، اني كنت طالع ويا مرتي. ما شفت مرتك، بس انا لا اعرف مرتك منقبة. باو بيني وبينكم انا متزوج وحدة ثانية، بس خلوها بيني وبينكم، واني حمسح السجل واجيب لك شاي هسه مرضيين. والله شنو رايك بعبول؟ باع امسح سجلي همين وجيب لنا كل واحد لفة gamer، okay؟ وهيج يلا اسكت اني. سمعت بعد؟ تمام حاضر متفقين، بس خلوا السالفة بيناتنا، okay؟ والله سالفة نفس طلع متزوج واحدة ثانية. خذ عبول خليها تصفى بيناتنا، هي تطلع السالفة بعدين. المهم حصلنا شاي هسه ببلاش. صدق جبار، وين التوتك مالتك؟ مو كانت هنا. لك صدق وينه؟ قلها جبار، واحد فوق التوك توك مالتك وراح منه. أولي التوك توك، يلا تعبول اركض. والشاي جبار شنو نوفه؟ يا شاي هسه من كل عقلك اركض هسه. الولد طلعوا مستعجلين وقالوا لي كلك الشاي طيلية. صدق تحكي والله عجيب. هلا والله شاين لفتين gamer.